عسلامة البنات. الفيديو هذا باش نوريكم مي سيري دو مومون. برشا منكم طلبوها مني، دونك باش نحكي لكم على لي سيري لي كي دراماز لي الانيم حسيلو برشا اللي نتفرج فيهم في الوقت هذي. ما همش مي فافوري مي بلوتو اللي قاعده نتفرج فيهم، فما اللي نحبهم اكثر من الاخرين، فما اللي ما عجبونيش ونكمل فيهم بالسيف. دونك سي جوست بور بارطاجي افيك فو كيما ينجموا يعجبوكم، كيما ينجموا ما يعجبوكمش، كيما تنجموا تكونوا تعرفوهم، كيما تنجموا تكونوا ما تعرفوهمش. bien sûr le plus important c'est que j'ai voulu partager ça avec vous. حتى كان ما عجبوكمش هكاك تنجموا تعرفوني انا دو بلو بري، تنجموا تعرفوني اكثر والكل. دونك اقعدوا معايا باش تشوفوهم. The Walking Dead سيري بديت نتفرج فيها عام ناول، قاعدة ديجا توا نستنى في السيزون 5 اللي باش تخرج في اكتوبر. انا توا باش نقعد نستنى حتى الاكتوبر سكي. جينيرالمون مانيش فان بالحاجات اللي فيها لي زومبي، اما هذه عجبتني على الاخر خاطر لي زومبي مش هما المهمين، مي بلوتو الاهم هما لي سيرفايفرز، كيفاش الغولاسيون نتاعهم مع بعضهم، لومانيتي كيفاش ولات الانسانيه في حد ذاتها، كيفاش في الوقت هذاك كيفاش ولات الغولاسيون بين العباد. دونك ننصحكم على الاخر باش تتفرجوها، انا تعجبني على الاخر. كوريان دراما فيث الانتريسون في السيري هذه سي كو قاعده تحكي في اون بارتي دو ليستوار دو لا كوري، سو كي مانتريس بوكو، وفيها هكا ان كوتي فانتسي سوريال وكل، بيسكو فما مراجع من الفوتور. المشكله الوحيده اللي عندي مع الدراما هذه سي كو جو تروف با هكا ان اتراكسيون انتر لي دو اكتور ميم سي نحب معناها برشا لي مينو وكيمي سون، نحبهم يعجبوني كوم دي زاكتور، سوف كو مراهمش يركبوا على بعض. اون اوتر سيري امريكان قاعد تفرج فيها هي ناشفيل، دونك هذه مازالت كي بديتها جونغ في ليبيزود 9 ولا حاجه، دونك ما نعجمش نقول لكم برشا عليها، اما جوسكا مانتونون الي انتريسانت وفيها برشا موزيكا. دونك انا نحب الحاجات فيها موزيكا ديكو ما نقلقش. Wonderful Days الى تخوازيم كوريان دراما اللي تبدا طويله ونتفرج فيها خاطر طول حكايه جونغ فيها 50 ابيزود هكاك، وعجبتني على الاخر بالرسمي هكا. سي اون فاميلي دراما معناها دافيه برشا، فيها برشا محبه، فيها طاقه، فيها برشا شخصيات، اما او ميم طون كل واحد فيهم عنده دوره، وكل واحد فيهم تنجم تحبه على الاخر. الجو داكتور باهي برشا، لي زاكتور برينسيبو نحبهم برشا وعاملين معناها اللي لازم يعملوه، وفيهم ممثلين صغيرونين هكا تشوف فيهم مزيانين برشا ويعرفوا يمثلوا بالكدا على الاخر. دونك جو فو لا ريكوموند كانت السيزون 4 نتاع بريتي ليتل لايرز، قاعده نستنى في السيزون 5 اللي تخرج نورمالمون لو 10 جوان ولا حاجه هكاكا. دونك جيم بوكو السيري هذيا، اكثر حاجه على الكوتي ميستيريوز نتاعها، دونك خاطر فما فيها كوتي جونغ ادو وكل كي ما تيغ با بوكو، اما الكوتي ميستير نتاعها تعجبني على الاخر. دونك كان تحبوا حاجات كيما هكايا تفرجوا فيها. اللي تخي سيريه امريكان نتفرج فيها اسمها اوكورد، برشا منكم يعرفوها خاطر تتعدى زاده في ام تي في ارابيا، سوف كو انا نتفرج فيها زاده ستريمينغ خاطر ام تي في ارابيا مؤخر شويه وكل. دونك تينيج لايف، فما الحاجه اللي تعجبني فيها سي كو ماهيش مثلا كيما 90210 جونغ حاجات هكا ما نجموش ما تنجمش تصير لنا، معناها هذه سي بلو ريال، سي بلو هكا اقرب للواقع. حتى في البيسهم والكل تلقى عادي معناها لابسين نفس اللبسه برشا مرات. دونك تعجبني قاعده نتبع فيها، جو كونت نكملها. هذه مازالت كملتها ما حبيت نحكي لكم عليها. دونك هذه اكثر سيري كوريين عجبتني. كي نقول اكثر وحده جدي با دو نيمبورت كوا، خاطر بديت نتفرج في كوريان دراماز من عام جون 2006 ولا حاجه، دونك تفرجت في برشا برشا برشا، وهذه لحد الان يظهرلي اكثر وحده كيما فريمون كابتيفي، واكثر وحده اللي فريمون شدتني ليها وعملت عليها جو مش نورمال. لي دو اكتور كيم سو يون و جيانا جون سون فريمون اكسترا اوردينير، يعرفوا يمثلوا اكثر من اللي تتصوروا. سيري هذه تخليكم تضحكوا برشا برشا برشا، تخليكم تبكي وتخليكم معناها بالرسمي فيها هكا بلوزيور سنتيمون ومحليها على الاخر. ننصحكم بالرسمي باش تتفرجوا فيها كل سواء تحبوا كوريان دراماز ولا لا. سيري تحفونا على الاخر. كوريان دراما كو جو ان تران ريغاردي اللي هي بيلامي مقتبسه من رومان تاع دو موباسان سي جو نو دي با دو بيتيز. بون هذا وصلت للدوزيام ايبيزود وعكست شويه ما نجمتش نكملها، حسيتها من الاول هكا خفيفه وتتعدى فيسع، وبعديك هكا رزنت عليا باش نكملها. ensuite j'aime pas beaucoup l'acteur principal، لازي نحسو فيميني هكا شويه، دوكو ماهوش نتاع فريمون هكا الراجل المزيان اللي البنات الكل تحبه. ثاني حاجه ما نحسش اللي فما كاريزما بينه وبين
l'actrice, donc je sais pas trop ce que je dois sentir. باش نعطيها فرصة نكملها ونشوف كيفاش. قاعدة زادة نتفرج في سيري اسمها Switch That Birth. دونك السيري هذه تحكي على دو زادو فيقوا اللي هما في الولادة متاعهم معناها بدلوهم، كل واحدة مشات عندهم الأخرى. دونك سيري تحكي على شنيا صار كيف فاقوا كيفاش حياتهم تبدلت، سورتو واحدة عائلتها لاباس عليهم والاخرى عائلتها عادية. الحاجة qui m'a captivée في السيري هذه c'est que puisque l'une des filles est sourde, donc فيها برشا langage des signes, ce que j'aime beaucoup apprendre معناها. سيري باهية برشا، فيها برشا لا فامي، فيها برشا صحاب، دونك تعجبني على الاخر. انا قاعده نتفرج فيها بور لو مومون هي ناروتو شيبودن. دونك توا قاعده نستنى في لي زيبيزود جدد باش يخرجوا. دونك انا ناروتو قصة حب كبيرة. جي كومونسي ريغاردي سيت انيم يظهر لي وانا في بريمير اني سكوندي نتاعي، دونك نقولو 2007 2006 هكاكا ما نعرفش بالضبط. دونك فما دو بارتي هما، فما البارتي الاولى هي ناروتو كهو اسمها، دونك وقت اللي كان ناروتو صغير، والبارتي الثانية هي ناروتو شيبودن نتفرج فيها توا. جانغ ناروتو كبر شوية والكل. دونك لي ناروتو ماهوش بتاع صغار، ناروتو اون فيت لي مانغا ولي انيم الاخرين الكل جينيرالمون ديدي للعباد الكبار. هذيك علاش اللي عادي في سبيسوتون والكل تلقاو جينيرالمون قاسين فيه برشا حاجات. دونك نحبو على الاخر. فيه هكا لو كوتي هومان، فيه لو كوتي افونتور، لو كوتي ميستير. يعجبني على الاخر ناروتو من الحاجات اللي تخليني نضحك وتخليني نبكي وتخليني نحس هكا برشا دي سنتيمون مع بعضهم. دونك قاعدة نتفرج فيه باش نكملو للاخر. فوالا بور سيت فيديو هذوما الكل قاعدة نتفرج فيهم اون ستريمينغ. دونك كان تحبوا تعرفوا لي سيت اللي نتفرج عليهم اسألوني تنقول لكم. جيسبر كو فما فيهم اللي باش يعجبوكم واللي ما يعجبوكمش، هكا موان تعرفوا انا فاش قاعده نتفرج. جيسبر كو cette vidéo vous a plu. Je vous vois très bientôt. Je vous embrasse très fort. Salut.